السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير. سمحوا لي بزاف كنغيب عليكم بزاف. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة زوينه، هذه كتصلح الودنين. شوفوا هنا كتجيبي كارو، كيف ما كان النوع ديال الكارو، كيف ما كان كنشدوه كنديروا واحد البريق وكنديروه هكا، نديروه في داك البريق بكلشي ليه، شفتوه بكلشي ليه. وكناخذوا ربع كاس ديال الماء بارد من روبيني ديال العنبه، ربع كاس كنخويو على داك الكارو. ها هو كيف ما شفتوا. هاد الوصفة راها زوينة، تنفعكم الودنين، لوالديكم اللي ما بقاوش كيسمعوا، الامهات ديالكم، الاباء. عندك شي وليد مريض ودنو مريضه ما كيسمعش، الودنو ثقيلة، اللي ضربوا البرد لودنو ما بقاش يسمع بها. هنا كنديروا على نار مهيله كيف ما كشفتوا، كنشعلوا عليه العافية، النهار العافية تكون ناقصه، كنخليوه يطبخ كيف ما شفتوا، كنوقفوا حداه وكنخليوه يطبخ. ها هو ملي يطبخ كله كيتفرتت، كيشتو كتخليوه يطبخ حتى يولي حمر وكينقص منه داك الماء. هذاك الماء كينقص، كتبقى غير الجهد ديال النص ديال داك ربع الكاس اللي درتو، كيبقى غير النص ديالو تقريبا وقل من النص كاع. حتى كيشتو كيولي حمر، كيطلق كاع داك النيكوتين ديالو كيطلقو في هذا الماء. شفتو ها هو، وكنحركوه بحال هكا باش كيطلق كل شيء من كل جهة، كيطلق داكشي ديالو. ها هو، وكناخذوا واحد الزيف وكنصفيوه في شي قريعه كيف ما شفتوا. انا صفيته بالزيف ديال بوسليم رقيق، كنصفيوه بحال هكا وكنديروه في هاد القريعه ديال اللي كتقطر ديال الودنين او ديال العينين، كناخذوه كنعمروه فيها. وهذا كنبقاو من في الليل ملي نعسو كنقطرو واحد جوج نقطات حتى لثلاثة، كيما كنديروا التقطيره بحال كيف ما كيعطيك الطبيب التقطيره وتقطري في ودنك كيما تقطري هكا. الا كان غير الدري صغير قطري ليه غير جوج نقطات، الا كان بنادم كبير ديري ليه ثلاثة بحال هكا. كديري توركي على القرعة وكديري النقطة الاولى الثانية الثالثة في ودنك، وكيكون تكي على الودن اللي مريضه اللي ضاراه اللي ما كيسمعش بها. ما خاطر اللي تكون ودنو متقوبه، اللي عنده الودن متقوبه راه ما يصلحش ليه هذا الدواء، راه ما يبراش عليه. الصراحة نقول لكم راه ما يبراش عليه. اللي عندو الودن ديالو متقوبه اذا خاصها الطبيب، وكتبغي العملية وكتبغي تفتح، كيبغي يتبدل ليه هذاك الطبل ديالها ديال الودن. وهذه راه الودن اللي مريضه اللي تقالت ما بقاتش كتسمع، كتحسي بها ضربك فيها البرد او تقالت عليك، او الناس الكبار اللي كي ودنيهم يوليو تقال. هاد المشكلة وقعت لي انا وهاد الوصفة عطاتها لي واحد السيدة الله يرحم ليها الوالدين في هاد النهار، الله يجازيها بخير. بقات فين ما كتكون عندي شي مشكل ديال الودن هكا تضرني ودني ولا شي حاجة كنديرها لا لراجلي لا لولادي لا للعائلة، كلشي زعما كتعطي نتيجة. الصراحة كتعطي نتيجة، ولو تكوني غير غسلتي وحلك شي صابون في الودن ديالك ولا شي حاجة وتبوشات لك، ديري هاد الوصفة راه الودن ديالك تسرح داك الصابون اللي فيها او شي حاجة اللي مخشيه لك فيها كتلاح. وديري لودنيك مثلا بجوج، كتقطري هكا وكتبقاي واحد جوج دقائق ثلاثة، وتعاودي تقلبي ودنك الاخرى وتقطري فيها حتى هي جوج نقطات حتى لثلاثة. ديروهم لوالديكم اللي ناس كبار ما بقاوش كيسمعوا، الله يرحم الوالدين، ديروهم ليهم في سبيل الله. راه كيخفف الودنينات وكيولي الواحد يسمع وكيتنقاو ليه ودنيه، وراها زوينة بزاف بزاف، راه تنفعكم. وانا نبغي منكم غير الله يرحم الوالدين اللي جربها ووافقاتو يقول لي الله يرحم لك الوالدين. هذا الشيء اللي بغينا منكم صافي. ايوا الاخوان، واللي ما عارفش القناة ديالي ديال يوميات مغربية وجزائري يتابونا عندي ويدير لي j'aime ويدير لي abonner ويبارطاجي الفيديو مع الاهل والاحباب ديالو الاصدقاء في الواتساب في الانستغرام في الفيسبوك. الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف، والهلا يخطيكم وربي يخليكم. ايوا وجربوا هاد الوصفة راها زوينة، انا اللي مجرباها، ماشي قالها لي غير شي واحد هكا ما جربتهاش ونط قلتها لكم، لا ما يسمحش لي الله، والله ما يسمح لي ربي الا كذبت عليكم. انا مجرباها انا هادي وزوينه واستفدت منها انايا اللي كنهضر معاكم. وشكرا لكم ومع السلامة، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش ديروا j'aime، ديروا j'aime، ما تنساوهاش. الله يجازيكم بخير، وديروا abonner. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. باي.